السلام عليكم، اللهم صل وسلم على الحبيب رسول الله. اليوم 20 في الشهر، اليوم غيتخلصوا الموظفين. انا ولد المكناس، ولد الهادي بن عيسى، ماشي ولد الهادي بن عيسى، ولد مكناس، ولد برج مولاي عمر. اليوم السوق ديال الاربعاء شاعله فيه العافية بصح، يعني المرض و la casse والحواله الشارفين، السداسي الرباعي، يعني الكتيبة ديال 1500 200 ولد العام، هادشي ما كاينش. خلاوه في الكواره وخرجوا لنا la casse والمرض. شراوهم السبايبيه وراه مدخلوهم للسوق، ودابا راه سايرة تكزارت في الموظفين. يعني هاد 3 ايام هادي كاملة السبايبيه عندهم العرس، بحال تقول الديب وصاو على الغنم، بدا كيبكي بكثرة الفرحة هما السبايبيه. والمهم مبروك عليكم الموظفين، كتلعبوا على يعني انكم تتسابقوا تشريو الحواله، وبالتالي نتوما اللي غتجلسوا عليه ناشف. السلام عليكم.